السلام عليكم. طبعا اليوم اكبر كارثة موجودة بالمشفى التجاري اللي موجود، اللي عثرت عليها اعضاء الرقابة الصحية في محافظة ذي قار. طبعا هذا الفيديو اتمنى من كافة الاخوة الاعلاميين، من المسؤولين في محافظة ذي قار، انه يشاركون هذا الفيديو. الفيديو شنو اللي فيه؟ طبعا هذا اليوم عثرنا عليه انه كاكاو موجود بالاسواق، كاكاو موجود بالاسواق العراقية. التاريخ مالته، التاريخ مالته يقرا عندنا الشهر الثاني 2017، الشهر الثاني 2017. تاريخ النفاذ الشهر الثالث 2018. يعني من يجي المواطن يشتري يلقى اي شيء مالي موجود 2018. بس انت لما تيجي تذوق العلبة موجودة العلبة اللي موجودة، تجي العلبة نقلبها بالعكس، تجي هنا تقرا العلبة مالته، تلقى هذا المربع الاسود، المربع الاسود خلف العلبة، المربع الاسود هذا اللي موجود. تجي بس المسحة، نمسح العلبة، نمسح العلبة، نلقى تاريخ انتاج وتاريخ نفاذ، تاريخ انتاج وتاريخ نفاذ ثاني. طبعا للعلم، تاريخ الانتاج هنا عندنا 2015، تاريخ النفاذ 2016. من نجي نقلب العلبة نلقاه تاريخ الانتاج 2017، تاريخ النفاذ 2018. هذا اللي جاي يستغلون السوق واللي جاي يشتغلون، ما نعرف شو اقول لكم، بس اتمنى من الاخوة الاعلاميين، وسائل الاعلام، من المسؤولين من محافظة ذي قار الانتباه لهذا الموضوع، تجنبوا هذا الموضوع حفاظا على سلامه الابناء. الاعلامي.